السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي هذا تمرين بكالوريا ورد في بكالوريا أجنبية. واش يقول لك نقطة من المستوى بطبيعة الحال محتى فيها إكس وإيكغيك تحقق ما يلي. إكس هو ناقص كوس مربع تيتا، إيكغيك هو ناقص سينوس تيتا في كوس تيتا. السؤال واش يقول لك عين مجموعة نقط لما تيتا تمسح أو لما تمسح تيتا المجموعة السؤال الثاني يقول لنا عين طويلة وعمودة العد مركب زاد لاحقت النقطة لما تيتا تنتمي المجال من بي إلى 2 إلى غاية بي، من بي إلى 2 إلى غاية بي. إذا راح نشوفوا بسم الله الرحمن الرحيم راح نشوفوا الحل تاع التمرين هذا، لكن قبل ما نبداو نحلوا التمرين هذا راح نديروا تذكير. وش التذكير راح نشوفوا التذكير على الدساتير. كما قد علمتم باللي كوس وش يساوي في الحالة العامة كوس تيتا في الحالة العامة وش يساوي، ولا كوس ألفا في الحالة العامة وش يساوي. هذا الدساتير لازم يكون تلميذ حافظهم. وش يساوي كوس ألفا. الكوس عنده كما قد علمتم عنده ثلاث قوانين. القانون الأول هو فرق بمربعين، هو كوس مربع ألفا على 2 ناقص سينيس مربع ألفا على 2. هذا هو القانون الأول تاع الكوس. القانون الثاني هو 2 كوس مربع ألفا على 2 ناقص 1. القانون الأخير هو 1 ناقص 2 سينيس مربع ألفا على 2، وهذا هو القانون رقم 3. القانون تاع السينيس عنده فرق قانون، سينيس ألفا عنده فرق قانون كلشي مساوي، لا زائد لا ناقص لا تربيع. سينيس ألفا هو 2 سينيس نصف الزاوية كوس نصف الزاوية. أنا دائما الدساتير هم نعنونهم بطريقة واش نقول كتابة الزاوية بدلالة نصفها. إذا كنت تلاحظ هنا ألفا واش رجعت ألفا على 2 فيهم بكل ألفا على 2. هنا كانت ألفا رجعت ألفا على 2، أي كتابة الزاوية نعم بدلالة نصفها. إذا المجال هذا هو الزاوية ومنها النصف تاعها. فهمتوا ولا؟ بون. لكن واش راح ندير؟ وكما قد علمتم القانون اللي يتبع فينا دائما شكون هو؟ كوس مربع ألفا زائد سينيس مربع ألفا يساوي واش؟ يساوي 1. هذا القانون تاع الدائرة المثلثية تاعنا حتى الكاتريمان في الرابع المتوسط. إذا بمعرفة القوانين هذه راح نجي نحل تطبيقها. واش راح نديرو درك؟ حنا مادام نحوسوا على مجموعة النقط، الفكرة اللي تبادر الذهن تاعي لازم نحي تيتا. وباش تنحى تيتا هاو اللي نحي تيتا، هذا هو المفتاح. هذا هو المفتاح تاعنا اللي نحي تيتا. كوس مربع ألفا زائد سينيس مربع ألفا يساوي 1. إذا درك أنا واش لازم ندير؟ لازم نخمم كيفاه من الكتابة هذه كيفاه نخلق كوس مربع زاوية زائد سينيس مربع نفس الزاوية. علاه؟ باش نعوضها بواحد. هذه فكرة تاع التدبير. إذا تبع معايا عزيزي الطالب مليح، واش راح نديرو؟ تبع معايا مليح واش راح نديرو؟ نعاودو نكتبو الجملة تاعي، نعاودو نكتبوها ونسمي المعادلة تاعي ونبدا نخدم ونجيب وندير اسلوب المنادات. شما كان نخلق الواحدة. إذا تكتب لدينا نبدا نحل. إكس يساوي ناقص كوس مربع تيتا، وإيكغيك يساوي ناقص سينيس تيتا في كوس تيتا. أيوا. إذا ناقص كوس مربع تيتا شكون يجيبها لي؟ القانون هذا. والقانون رقم 2. إذا نكتب لدينا. إذا مادام ناقص كوس مربع تيتا تسمى راني في واش؟ راني في نصف الزاوية. نصف ماذا؟ نصف الزاوية. إذا باش ننتقل إلى الكوس نلقى الكوس تاعها لازم نخلق ماذا؟ ضعف الزاوية. إذا لدينا كوس 2 تيتا في الحالة العامة واش يساوي؟ نخدم بالقانون هذا هو 2 كوس مربع نصف الزاوية تاعي شكون هي؟ تيتا. راني تحت فيها ناقص 1. أعيد. لدينا نعلم أن كوس 2 تيتا تساوي 2 كوس مربع تيتا ناقص 1. نحاول نجبد واش يساوي كوس مربع تيتا، ومنه واش راح ندير؟ راح نلقى ناقص 1 الطرف الآخر. ترجع لي 2 كوس مربع تيتا واش تساوي؟ تساوي كوس 2 تيتا هي زائد 1. وقلت ناقص 1 الطرف الآخر. هي نقسم كلشي على 2. ترجع لي كوس مربع تيتا واش تساوي؟ تساوي نص في كوس 2 تيتا زائد نص. قسمت من على 2 ومن على 2 هي نص كوس 2 تيتا زائد نص. نضرب في الناقص راح نلقى ناقص كوس مربع تيتا واش تساوي؟ هي ناقص نص كوس دو تيتا ناقص نص.
هذه نسميها المعادله رقم 1. نسميها المعادله رقم 1. فهمين؟ بنفس الطريقه نروح شي مكان نجبد واش تساوي ناقص سينوس تيتا في كوس تيتا. نحاول نجبدها. واش نقول؟ ولا درينا من جهه اخرى سينوس دو تيتا مادام هذه فيها تيتا تسمى شكون اللي تجيبها دو تيتا. سينوس دو تيتا واش تساوي؟ او نعلم ان هي 2 سينوس تيتا في كوس تيتا. نحوس انا على واش؟ على سينوس تيتا كوس تيتا. نحوس على هذا واش يساوي هذا سينوس تيتا في كوس تيتا واش يساوي؟ هو سينوس 2 تيتا على 2 يعني في النص. معناها ناقص سينوس تيتا في كوس تيتا نضرب الطرابي في الناقص. كي نضرب منها في الناقص ترجع ناقص سينوس تيتا في كوس تيتا ومنها ترجع واش؟ ناقص نص. اذا هذه ثاني نسميها المعادله ماذا؟ المعادله رقم 2. نسمي الجمله تاعي هذه نسميها جمله واحد رومان. اذا بالتعويض او بتعويض 1 و2 في الجمله 1 نجد واش ترجع لي اكس واش ترجع لي y تساوي. اذا راه ناحيه اكس واش يساوي؟ هو ناقص كوس مربع تيتا. نعوضو بالقيمه تاعو سمات هو ناقص نص كوس دو تيتا. هي ناقص نص. تمام. والناحيه ناقص سينوس تيتا كوس تيتا نعوضها بالقيمه تاعها هي شكون؟ ناقص نص ماذا؟ سينوس دو تيتا. تمام. نعاود. اذا الفكره تاعنا راهي هنا في ناقص كوس مربع تيتا. حنا قلنا بلي كوس دو تيتا واش يساوي؟ يساوي 2 كوس مربع تيتا ناقص 1. نقلنا ناقص 1 للطرف الاخر واش ترجع؟ ترجع زائد 1. وتبقى هذه راهي 2 كوس مربع تيتا هي كوس دو تيتا زائد 1. نقسم كلشي على 2 ترجع لي كوس مربع تيتا واش تساوي؟ تساوي نص كوس دو تيتا زائد نص. تمام. نضرب كلشي بالناقص ترجع ناقص نص كوس دو تيتا. ايه ماذا؟ ناقص نص. وضع مشروع هذا اكس وهذا ايكغيك. اذا شنو غنديرو هذيك الساعه؟ نبقى ناقص نص للطرف الاخر واش ترجع؟ ترجع لنا اكس زائد نص اكس زائد نص تساوي ناقص نص كوس دو تيتا. ايه وايكغيك واش تساوي؟ ناقص نص سينوس دو تيتا بتربيع الطرفين. بتربيع الطرفين. ربع الطرفين. ربع من؟ تعطي لي اكس زائد نص الكل مربع. كربع من واش تعطيني؟ مربع ناقص نص هو 1/4. مربع كوس دو تيتا هو كوس مربع دو تيتا. ربع ايكغيك ترجع ايكغيك مربع تساوي ربع ناقص نص سينوس دو تيتا هي ترجع 1/4 سينوس مربع دو تيتا. نجمع طرف في طرف. نجمع طرف في طرف شنو يلقى؟ نلقى اكس زائد نص الكل مربع زائد ايكغيك مربع واش تساوي؟ نزوع على 4 كعامل مشترك تبقى لنا كوس مربع دو تيتا زائد سينوس مربع دو تيتا. فهمين؟ كوس مربع دو تيتا زائد سينوس مربع تيتا هذا كلش يساوي ماذا؟ يساوي 1. واش ترجع لنا المعادله تاعنا؟ خلاص لقينا مجموعه النقط تاعنا. التلميذ اللي فاهم مليح والذكي مباشرة يقول لك خلاص خرج مجموعة النقط. إذا هي إكس زائد نص الكل مربع زائد إيكغيك مربع تساوي ماذا؟ تساوي 1/4 في 1 هي 1/4 نجم نكتبها 1/2 كل مربع. إذا مجموعة النقط ام جي ام دائرة. هذا الشكل تاع الدائرة مركزها أوميغا. نعكسوا الإحداثيات هذه تسمى ترجع ناقص نص وصفر ونصف قطرها ار تساوي ما؟ نص 1/2. تمام؟ 1/2. هو تمرين مليح. علاه مليح؟ بيسك فيه الدساتير. التمارين اللي فيهم الدساتير كل سينوس كوسينوس نشتيهم. علاه؟ باش يخدموا الراس. السؤال اللي هو السؤال الثاني واش يقول؟ راح نرجعوا للأعداد المركبة. السؤال الثاني ندخل في السؤال الثاني نرجع للأعداد المركبة. كما قد علمتم كتذكير حنا واش لازم نعرفوا في الأعداد المركبة؟ بالعدد المركب زائد واش يساوي هو اكس زائد اي ايكغيك. اكس زائد ايكغيك يعني باش نقول كلمة زائد لازم تكون اي ايكغيك. راه ما نعاود نكتب الجملة تاعي واش هي؟ اكس تساوي ناقص كوس مربع تيتا وايكغيك واش يساوي؟ ناقص سينوس تيتا
في كوس تيتا. علما انه تيتا قلنا تنتهي من المجال من بي 2 الى غايه بي، يعني بيناتنا باللي التيتا تاعي تقع ماذا؟ تقع في الربع الثاني. تيتا تقع في الربع الثاني من بي 2 الى غايه بي. بون واش نديرو هنا؟ واش نديرو؟ هنا راح نضرب، اذا نسمي هذه المعادله 3 وهذه نسميها المعادله 4. قال بيضرب المعادله 4 في مقدار واش؟ في اي. واش ترجع لي الجمله تاعي؟ ترجع لي اكس تساوي ناقص كوس 4 تيتا تبقى كما هي، لكن ايكغيك ترجع اي ايكغيك تساوي ناقص اي في سينوس تيتا في كوس تيتا. ونجمع طرف في طرف، نجمع طرف مع طرف، اليساري مع اليساري واليميني مع اليمين. واش نلقى؟ واش نلقى كي نجمع؟ يساري مع يساري اكس زائد ايكغيك، حنا والله من بعد بزاف، ناقص كوس 4 تيتا ناقص اي في سينوس تيتا في كوس تيتا، صح ولا لا؟ اكس زائد ايكغيك هي ماذا؟ هي زد تساوي. هنا راح نهزو ناقص كوس تيتا كعامل مشترك، عندنا ناقص كوس تيتا من وعندي من كوس تيتا مع ناقص، اذا نهز ناقص كوس تيتا كعامل مشترك، تبقى لي كوس تيتا زائد اي في سينوس تيتا. اذا واش هي الطويله؟ اذا طويلة زد، اذا الطويله تاع زد واش هي؟ هي ناقص كوس تيتا، صح؟ هنا ممكن تيميد يقول كيف الطويله تكون سالبه؟ ما كاينش طويله سالبه، لا. كوس تيتا، لاحظ بلي كوس تيتا سالب مادام الكوس يقع في الربع الثاني من بي 2 بي، الكوس كيكون هذه الضربه ثلاثيه من بي 2 الى غايه بي، لاحظ تيتا قال لك تنتهي من مجال من بي 2 بي، يعني في الربع ماذا؟ في الربع الثاني. من بي 2 بي الكوس واش بيه؟ كوس تيتا راهو واش بيه؟ راهو اصغر من الصفر. اذا هذا مقدار سالب مضروب في السالب باش يرجع موجب، وبالتالي الطاوله تاع زد هي كوس تيتا. الارغيومون تاع زد شي هي تيتا، فهمين؟ اذا الطاوله هذا مكتوب على شكل مثلثي، الطاوله هي ناقص كوس تيتا والعمده هي ماذا؟ هي تيتا، فهمين؟ سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.